like a Hellcat. سلام البنات، جيسبر تكونوا بيا حبوباتي. نهار جديد او فيديو جديد. اكيد اللي ما يعرفنيش، انا فضاء شيراز للوصفات المجربه. نتمنى حبوباتي تشوفوا الفيديوهات، واكيد اذا عجبتكم رايحين تشتركوا في قناتي باه يولي يوصلكم كل جديد حنوناتي. المهم حبوباتي باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف، اليوم البنات فيديو سبيسيال للتخلص من السعال او الكحه، اللي راه يعاني منها بزاف من الناس. بويسك الشتاء نعرفوا فصل الشتاء تكثر فيه الامراض، خاصه امراض الانفلونزا. نعانوا بزاف من تقلبات هذا الجو، من جو بارد الى جو دافئ. من هذه التقلبات اصبحت الانفلونزا ومن العدوى اصلا تخرجي تكون وحده مصابه بالانفلونزا رايحه تعديك. المهم حبوباتي، هذه جبت لكم هذه التيزانه روعه روعه البنات في علاج الانفلونزا وفي علاج السعال بصفه عامه. المهم البنات، اسفه على الاضاءه، المهم راني نصور هنا في الليل. كنت رايحه ندير هذا الدواء للزوج نتاعي. المهم هي قلت خليني قبل ما نقدمه خليني نبارطاجيه مع البنات. المهم حبوباتي، هذه وصفتي الفعاله اللي نديرها انا، نديرها ليا ولا للزوج نتاعي. روعه روعه في التخلص من الانفلونزا، وفي التخلص من السعال. خاصة تعرفوا شغل الزكام كي يحكمكم الأعراض تاع الزكام دوكا عاشا. الزكام كي يقبضك والانفلونزا قصدي كي تقبضك راه صاي يطيحك فراش، ومامتو حدوكها راحت بالدواء وكلش وتروح، يبقى هذاك السعال وداك الصدر يقعد مزير عليك بصفة عامة، شغل كاع ما تبرايش منه وتولي يكفيك ديك الكحة. المهم البنات، حبيت نفيدكم وحبيت ننصحكم بهذو الزوج مكونات اللي هو الزنجبيل والزعتر. روعة روعة، هذه تيزانة رائعة للعلاج من الانفلونزا، بوسك تطهر الصدر. كما نقولوا تنظف الصدر نتاعك من البرودة، تنقيه وتخليك زعما تقضيلك على هذيك السعال وعلى هذيك الكحة. معروفة احنا عندنا هنايا شغل نديروها بزاف بزاف بزاف. انا خواتاتي كامل تربينا بها، ماما كانت ديرها لنا، تربينا بها شغل والله العظيم ما ينفعني الدواء الطبيب كما تنفعني هذه التيزانه. المهم حبوباتي، على طريقتين عندي الوصفه تاع اليوم بطريقتين، باسهل طريقه تقدروا تستخدموها. المهم العنصر الاساسي او المكون الرئيسي في هذه الخلطه هو العسل. كما راكم تشوفوا البنات، دائما ديروا كاش طاوه سبيسيال. كما انا عندي هذه الطاوه سبيسيال مخليتها غير التيزانات وكامل. المهم البنات، هذه غلوا فيها. درت انا كما قلت لكم، خليت الماء يغلي ومن بعد قصت فيه مغرف تاع زعتر، ودرت حبيبات من الزنجبيل، خليتهم يطلقوا مليح ومن بعد نحيتهم وصفيتهم في الصفايه كما راكم تشوفوا. فهمتوني البنات؟ صفيها مليح ونحي حبه من الزنجبيل، من هذاك العظام تاع الزنجبيل او الاعواد تاع الزنجبيل، وراح نخليها في الكاس تزيد تطلق مع الكاس مع فنتيزانه سخونه، خليها تزيد تطلق. المهم حبوباتي، والركن الثاني اللي راح نزيدو فيها هي ملعقه من العسل بديل السكر. من الاحسن ما ديرش السكر، ديري العسل بوسك هو العنصر الرئيسي، او هو شو نقول لكم، هو الفعال، هو اللي يعطي الفعاله. يقضي على الامراض، يقضي على هاد الانفلونزا. نتمنى ديري مغرف تاع عسل في هاد الخليط السخون وتخليها تذوب، ومامتو تحلي لك الخليط، وتاني راح تخلي نسبه فعالية هذه التيزانة بنسبة 100%. هو اكيد اللي عندها العسل الحر ما كاش مخار من العسل الحر. انا عندي عسل الشفاء هذا راني ندير به، ومامتو لاقيه عليه نتيجه واش نقولوا خير من ما كانش. واللي عنده العسل الحر اكيد ما كاش خير من العسل الحر. المهم حبوباتي، راني مخليه هذاك العظم او هذاك العود نتاع الزنجبيل في وسط التيزانه، ورايحه نقدمها للزوج تاعي يشربها سخونه. تسمعوني البنات؟ لازم هي الفعاليه تاعها وهي سخونه تشربيها، ماشي سخونه طايبه،
دافيه تقدري شغل تفوتيها. المهم ماشي حتى تبرد. وثاني خلطه كما راكم تشوفوا حبوباتي، رايحين تشوفوا معايا خلطه ثانيه. هنايا حبوباتي بعد ما وريكم خلطه الاولى كما شفتوا، الخلطه الثانيه كما قلت لكم حبوباتي انا تاني خلطه رايحه نركز لكم على العسل. العسل اي بيت يخلو من العسل انا نقول لك غير اختي روحي خرجي غدوه وشري العسل نتاعك وخليه في دارك. عندك البيبي، عندك وليدك يمرض بزاف، الزوج تاعك يمرض، ليك انتيا لامك لخوك لباباك، هذه الوصفه رائعه حبوباتي. انا ساعات ما يكونش عندي الزعتر باش نقولوا الوصفه الثانيه هذه، تقدري ما يكونش عندك الزعتر ويحكمك صدرك في الليل ولا هذيك الكحه حتى بلا زكام، قصدي غير الكحه تقبضك تعرقي وتنشفي وتجيك هذيك الكحه القاويه، عليك وعلى الماء الدافئ، تدفي الماء وديري فيه مغرف نتاع عسل وتشربيه في الليل كي تجي ترقدي، وفي الصباح على الريق روعه روعه روعه. تقولي تكذبي اقسم بالله غادي راح تلقاو نتيجه رائعه. انا ولدي راه عندي 4 سنين، انا هذا ما ندير له، كنت ندير له واحد وصفه رايحه ندير لكم فيديو بس باش ما نطولش بالحديث بزاف، رايحه ندير لكم غدوه ولا من غد ان شاء الله كي نقعد راح نحط فيديو سبيسيال للرضع كيفاش يعالجوهم من سؤال. عندي وصفه خطيره وسهله ما تكونوش كاع تكونوا كاع ما كي تشوفيها تستغربي تقولي هذه زعما والله افيكاس. راح نهضر لكم عليها بلي ديتاي. المهم حبوباتي انا درتكم اليوم وصفتي للزعتر والزنجبيل وبمغرف عسل، رايحه ديري تيزانه حبيبتي وتشربيها وهي سخونه، تعطيها لوليدك للزوج تاعك او للوالدين تاعك. المهم تكون سخونه، ننصحك المهم تكون سخونه، المهم ما تكونش بارده، باسكو تكون بارده ما عندها حتى نتيجه، نصيحه من عندي. وثاني خلطه اللي راني هضرت لكم عليها، ويكون ما عندكش ولدك مرض ولا انتي مرضتي ولا الزوج نتاعك ولا الاب نتاعك ولا الام او احد من افراد العائله نتاعك او مرض في الليل وبالسعال وما كاش الدواء نتاعه، عليك خير راني نقول لك العسل ضروري في المنزل. من الاحسن العسل الحر، بصح الا ما كاش معليش، مهم العسل ضروري في المنزل حبيبتي. لازم تكون بقاله العسل محطوطه. ديري دفي الماء، هذا مكان الماء، دفي الماء سخنيه تسخنيه مليح وديري له مغرف ولا 2 مغارف تاع عسل على حسب الكاس كونتيتي تاع الماء اكيد، وديري له 2 مغارف ولا كان كاس صغير ديري مغرف تاع عسل وتشربيها على الريق. وها هو النتيجه تاعي حبوباتي للتيزانه تاعي لنهار اليوم. كما راكم تشوفوا الاضاءه راها خاربه اليوم، راكم عارفين التصوير تاع الليل وكاع والسيلونس. هذه هي تيزانتي حبوباتي، نتمنى حبوباتي ان شاء الله تجربوها واكيد رايحين تلقاو عليها نتيجه هايله. واكيد نعاودها ونزيد نعاودها، لازم العسل يكون عندكم حبوباتي في الدار، اوبليغاتوار اوبليغاتوار يكون عندك العسل باسكو هو الركن الاساسي في الشفاء. المهم حبوباتي هذه هي وصفتي لنهار اليوم. اكيد اذا عجبتكم وصفتي ما تنسونيش بلي لايك راح تدعموني حبوباتي بلي لايك تاعكم، ورايحه نفرح باللي الفيديوهات نتاوعي راها تعجبكم، واكيد تعطوني رايكم، ولا اللي جربتها ولا اللي راها تجربها اصلا تعرف هذه الوصفه تخلي لي رايها في لي كومونتير حبوباتي. المهم في اخر حاجه راح نقول لكم تهلاو في رواحكم وربي يعطيكم الشفاء ان شاء الله. واكيد ما تنسوش بابا بالدعاء، نحبكم فنفوناتي، ما تنسوليش تدعوا لي الاب تاعي في هذه ليله الجمعه، تترحموا عليه وربي ان شاء الله يجعله من اهل الجنه يا رب. وبيزو كبيره مني اليكم فنفوناتي.